ويا جماعة وهلا مايا رح تتفاجئ بهذا المكان. اعطيني رايك. خلينا نشوف. هدول الخيام قليل بالمناطق يكونوا في منه مثلا. هلا هون اسمها الضاحية الفيصل بيقولوا لها. بدي منك شغله هلا. شو؟ نحن والكادر رح نقعد. ايه. تمام، وتدقي لاهلك فيديو وتفرجيهم المناظر. وافقت. وافقتي؟ ايه وافقت. يلا تعالي. يلا. شو رايك لك مايا؟ ليه بخاف انا من المرتفعات العالية؟ لك ما فيها شيء، هلا شبرين وبننتحر. انتحر انت، انا ما بدي. طيب فرجيكي شغله مايا، قربي شوفي. ما بنوقع صح؟ لا لا ما بتوعي، هون هون محمي. هذا المنظر عن جد يعني اي حدا ياي دخت. هذا بالشام هيك. امجد شو اسماء هدول المناطق؟ هلا ليك هني بيقولوا لها 16. تمام، وهون اتسيا. تمام، وهون الهامة. تمام. وحزري شو هلا عن جد بس تعدي. تمام، وكاسة شاي خمير مع قرفة. بتدقي لي لمين؟ لماميتك، وبدي دق لماميتي، ونفتح لهم كاميرا ويفرجيهم الجو، ومرة الجاية بتنزلي انت واهلك. بدي انزل اهلي لهون. هلا بس نقعد هون نحن وكادر التصوير رح تدعي لي. تفضلي، ان شاء الله نصل احنا كادر التصوير كلنا هون. عن جد ايه ما رح نوسع. تفضلوا شباب. بدنا كوخ اكبر. بدنا كوخ اكبر. هلا بحط لنا طاولة ثانية هون. طاولة ثانية هون ما بيوسع. ليك قعدتك على الاطلالة كمان. عن جد حاسة حالي رح اوقع. هلا بس سؤال، بحلب في هيك قعدات؟ في هيك طلة بس ما في هيك قعدات. ما في هيك قعدات. هلا هي عن جد، هلا انت ليك انا جايبك المسرح، زري ليش؟ لانه انت قلتي لي على طول حاجة عم تاخذنا اماكن الصبح. والله هاي القعدة بصراحة بدها بالنهار. بدها بالنهار؟ ايه والله. خلص بنجي عليها بالنهار، بس مو هلا، السنة الجاية. بس اجيب اهلي. حسدتينا انه ما في برد؟ بس حلو انه في تدفئة، ها هيك يعني. ايه هلا انا فكرت في صوبيا مع غاز مع بواري ومدري شو. لا لا هيك هيك احسن، ارتب. حلو. اليوم المشوار عن جد رح تدعي لي، والمرة الجاية توعديني ينزلوا اهلك معك؟ ان شاء الله. نحن الشوام. ما في قرفة؟ تفضل استاذ. ما في قرفة؟ بلا هي بتجي هي بالقرفة. Okay. نحن الشوام الشاي الخمير معشوقنا. ونحن الحلبية هي اجوا الاراجيل. ونحن الحلبية نفس الشيء كمان، الشاي الخمير. اي والله. هلا ليك نحن على طول بعد الاكل الدسم بدها شاي خمير، وانتم بحلب كيف؟ نحن نفس الشيء بعد الاكل الدسم بالذات الكبة. والله شبكي انت ضيفتنا هلا بالشام. لك والله شكرا. اهل حلب. حتى انا قبل شوي وقفني شرطي مرور. ايه. وقفت بمكان ممنوع فقال لي انه انت ضيفتنا، وحتى خلاني اوقف بمكان. جأتي له بحلب؟ لك ايه فورا قال لي انت ضيفتنا، قلت له والله انا يعني كم يوم بدي انزل، قام قال لي انت ضيفتنا خلص خليكي واقفة، ومين ما يجي يوقف ممنوع هو ممنوع. عن جد يعني حبيت كثير كثير. معقول انتم الحلبيين لكم دعم؟ ايه والله. انتم لكم شغله، عم بقول الحلبيين ما بيحفظوا اماكن، يعني هلا ايه ما بحفظ انا. هلا اذا اجيتي انت واهلك تحفظي تجيبيهم لهون ولا بدك تدقي لي الو امجاد؟ ما شاء الله انت بس تنزلي الو امجاد جاي انا واهلي، الو امجاد جاي انا ورفقاتي. ايه والله انت الدليل السياحي. هيك حاسس انا. شو اعمل طيب؟ انت الدليل السياحي. طيب هلا احذري شو؟ شو؟ رح اخذك كمان. عمانة شو رايك بهالمشية؟ والله الجو بجنن بصراحة. بقول لك انه الشام حلوة وتعالي. هلا بحلب في عندكم هيك قعدات وحدا كل شيء عنا بحلب، لسه بحلب عندكم، بحلب عندكم، عنا كل شيء. ابوس الله يزقزقها كلها. ها هون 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 لازم نحن وكادر التصوير كلنا نقعد. كادر التصوير وينك؟ ما في غير عم يمشي ورانا. اطلعي شوفي. اهل الشام تحت ما بتكاسلوا يطلعوا. لا لا قريبة، لك كثير الطريق قريب. ليكي القعدات لك عن جد عن جد. Okay طلع في عالم قاعدة بدون هذا الكوخ. ايه هلا ليك لانه اليوم الجو حلو عن جد. هلا كل مكان بيختلف. يعني كل مكان بيختلف القعدات تبعاته، بيختلف الإضاءة، بيختلف كل شيء. خبطت بالكرسي جاييني رزقة. انت كل شغله بتنخبط فيها بيقول يا جماعة، كل شغله بينخبط فيها بيقول جايتني رزقة. يا جماعة بالتعليقات مين بيعرف هذا المكان؟ والله هذا المكان بجنن وانا بنصح كل العالم تجي عليه. خالصين؟ خالصين. تفضلي. يلا.